السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا جماعة؟ شو أخباركم؟ رجعنا لكم بحلقة جديدة مع تنجي. هذه حتكون الحلقة الرابعة من خلينا نشوف ألعاب المشاهدين ونقيمها ونعطي آرائنا عليها من أول نظرة. فإذا أنت حابب إني أنا أشوف لعبتك، هي الإيميل راح يكون تحت في الديسكريبشن، وأنا إن شاء الله بغضون الأيام القادمة راح أعمل عليها فيديو وأعطيك عليها رأيي. ففي عندي لكم لعبتين اليوم إن شاء الله. أول لعبة هي من واحد اسمه زكي، عامل لعبة اسمها سمارت بيرد جيم. انا لعبت شوي منها، خلينا نشوف هلا ايش هي اللعبة على الموبايل. فانا هلا راح افتحها على الموبايل. اول اشي انا انتبهت عليه يا زكي انه اللعبة تبعتك بتقدر تروح كده تعمل روتيشن على اليمين او على اليسار. هاي بتقدر انت توقفها بحيث انه تروح اوتوماتيكيا لما تروح على الاب على البلاير سيتنجز. على فكرة تقدر تصلحها يعني. خلينا نشوف ايش الواجهة عندك ممتازة، الاضاءة حلوة، في عندك زي افكتات عامل انت حبيتها. في عندك التكست بكون ورا التكسترز. انا عارف انه بدك تسويها كمنظر، بس لكن هي مرات بتخفي بعض الحروف، فما حد بيقدر يعرف يقرأها. فحاول صلحها انت، خليها تكون بارزة اكتر للشخص اللي بده يلعب. نك بستارت، عامل وقت على اساس انه ايش، تحذر الناس انه يلا يا جماعة جهزوا حالكم عشان نلعب. فهي نفسها اللي هي فلابي بيرد، ما فرقتش، بس الفيجوالز الافكتس والشغلات هذه كلها حلوة. الصوت حلو، اوكي، الاضاءة حلوة برضه، واللعبة سلسة جدا، وعلى طول بس تكبس الزر يعني على طول بايش بتجاوب معك. بس يمكن اكتر شيء بدك تشتغل عليه اللي هو اليو اي، لان هذه لعبة 2 دي واليو اي فيها بيكون بدها شغل. فزي ما قلنا لك بدك تظبط الروتيشن. اذا بتحب اعمل افكتات اكتر من هيك، بتستخدم البارتيكل افكتس، اوكي، انه على اساس انه على كل ما انت تمر من عند عمود، اوكي، يطلع زي مثلا نجوم، وشغلات زي هيك، اوكي، شغلات فيجوالز. فانا رأيي انك انت اذا حابب تصعبها شوية تسرع اللعبة مع الوقت، اوكي، بس لكن ابعد. شايف هدول تنتين اللي هنا، خليهم يبعدوا عن بعض. كل ما ايش سرع الامر، كل ما صار في سرعة عم بتزيد، خليهم هدول يبعدوا عن بعض على اساس انه ما يتلخبط اللاعب ويخبط بسرعة. فهمت علي؟ يعطي وقت للاعب. اوكي اخواني، فخلينا نشوف هلا اللعبة الثانية اللي هي اسمها ذا ديفلز روم او ذا ديفل روم، يا ربي. فبنكبس عليها. في طالع لنا انترو واسم الاستوديو ممتازة. اوكي، فاول ما بدأنا اللعبة اعطانا تنبيه، حكى لنا انه لازم نستخدم الهيدفونز على الموبايل على اساس انه ايش نعرف نلعب اللعبة، لانه فيها سبتايتلز وفيها صور على اساس انه نشوف. اوكي ممتاز. فخلينا بس اوكي. هلا على فكرة الباك جراوند كتير حلوة، اوكي، بس لكن اليو اي عندك شوي ضعيف، بدك انت تكبر الحروف عشان الواحد يقدر يشوف. لانه انا في بعض الاماكن مش شايفها، يعني هون على اليمين هنا في هذه انا مثلا مش شايفها، لانه مندمجة مع الباك جراوند، هم التنتين كأنه نفس اللون. اوكي، بس لكن بشكل عام الصورة عندك حلوة، وانه حلو انك حاطط صورة غريبة جدا بالخلفية، اساس انه ايش تعطي طابع انه اللعبة تبعتك هي مخيفة ومرعبة. فعلى طول نكبس اوكي، نكمل اللعبة. فانت عامل ثلاث اختيارات: بلاي ستوري مود، وعندك الاوبشنز، والكويت. فلما نشوف الاوبشنز عندك شغلتين، عندك الفوليوم والجرافيكس. الفوليوم، نشوف الفوليوم، شايف كيف لازم تكبرهم على اساس انه ايش تقدر تستخدمهم. فعلى الاقل الفوليوم شغال. عندك الفاست وجود وفانتاستيك للجرافيكس، وعامل انت الاف بي اس هون على الجنب. حبيت الحركة هاي هون، لما بتشوفوا في الاوبشنز عامل هون ايش زي اف بي اس. فخلينا نرجع هلا نروح على البلاي ستوري مود، وعلى طول بحطنا بغرفة. فهون بقول لك انه تحت مكتوب انه احنا وين، بقولنا، وبقول انه هو ما بتذكر اي اشي، وبيسأل انه ايش اسوي، يعني ايش اقدر اعمل انا هون على اساس انه اطلع من هالمكان هذا. ففكرة الموضوع انه هذا الشخص ما بيعرف عن نفسه. اول اشي ما بيعرف من وين اجا ومن وين راح وايش سوى وهذا. فهو لقى حاله بهالغرفة هاي، فهو عم بحاول يتذكر، اوكي. وفي شغلات كتير حوالين الغرفة بتحاول تساعد اللاعب بانه يتقدم بالمراحل، اوكي.
فهو في حكالي هو انه فيها 6 مراحل، وكل مرحلة بدك ايش تحل زي لغز، او مثلا تدور على اشي اللي يساعدك انه يوديك على المرحلة اللي بعديها. فانا لعبتها قبل شوي، اوكي، بس لكن ما لقيت اشي اللي يساعدني اني اروح على الايش المرحلة اللي بعديها. اوكي، يعني هلا اذا بدكم تلعبوها بقول انه بدكم تدير بالكم من الصور، تطلعوا على الصور وتنتبهوا عليها لانه فيها اسرار وشغلات بتساعدك. اوكي، عندك مثلا الخزاين هدول يمكن فيهم ايش شغلات ما بعرفش والله. فصور هون، عندك شغله هون بس. فانا رايي اول ما شفت الديزاين هذا انا قلت انه الديزاين ممتاز. فاول انطباع للعبه انه اللعبه حلوه، الاضاءه فيها برضو حلوه، بس لكن في بعض الاماكن مظلمه. انا عارف انه لانها هي لعبه رعب لازم تكون مظلمه، بس لكن لو تعطي اللاعب يكون معه كشاف بكون ممتاز، على اساس انه ايش يقدر ينتبه على الاماكن المظلمه. اوكي، والحلو انك انت معطيه سلاح اللي هي هاي. انا رأيي انه تخلي الانيميشن تبعت شو اسمه السلاح سريع شوية. اوكي، لانه شوية حسيته بطيء، فانت بتقدر تسرعها في الانيميشنز تبعت اليونيتي. فانه انا بفضل انك تعطينا زي هنت او زي لمحة عن اللعبة، انه ايش نسوي، وين نروح، وين نيجي. لانه انا صراحة يعني لعبت اكتر من 10 دقائق لهلا، انا مش عارف وين اروح ولا اجي. اوكي، فيا اخواني لما بتيجي بدكم تلعبوا العاب فيها الغاز او شغلات زي هيك اسكيب رومز وشغلات زي هيك، دائما اعطوا اللاعب زي معلومات، اوكي، او مثلا مرشدات انه ايش يسوي اللاعب بحيث انه يتقدم في اللعبة. فانا هذا هو رأيي في الموضوع من اول نظرة. فانتوا شوفوا ايش رأيكم يا جماعة. انا راح اعطيكم روابط الالعاب هذه، انتوا تحطوها على الموبايلات الاندرويد تبعتكم، انتوا اعطي ارائكم في الكومنتات تحت او على مواقع الاشخاص اللي هم حاطين فيها العابهم. ان شاء الله عجبتكم الحلقة يا جماعة، لا تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب وشير، واذا حابين تنتسبوا للقناة بكون ممنون لكم كثيرا. بدي اشكر المنتسبين الاربعة اللي عندي، شكرا لكم يا اخواني، وان شاء الله بشوفكم بالحلقات اللي جاية يا جماعة، وبامان الله.